تابع. اذا نكملوا دابا الفقره ديال الترجع. وصلنا دابا بزاف ديال الامثله، مازال كنحط في لي زيكزومبل باش يكون دائما كما كنقول لك عندك مرجع. يعني الا بغيتي تقرا غادي تقرا، كنحاول نوفر لك واحد الارضيه خصبه. انا مازال غادي نبقى خدام كنصحح في التمارين، وديال لا ديمارش اللي غادي نبقى خدام بها ان شاء الله حتى تبداو الدروس ديالكم وتلتحقوا بالاقسام ديالكم. خاصني انا المبادئ في المنطق تضبط كامله، سواء الناس اللي متمكنين سواء الناس اللي المستوى ديالهم عالي. فوالا دونك غنكمل. 1 زائد 5. جوبونس كو ليكليراج معكوس هنا. 5 زائد 5 أس 2 زائد من بعد 5 أس 2 5 أس 3 من بعد منه 5 أس 4 من بعد منه غنبقى غادي متسلسل حتى غادي نوصل عند 5 أس 1. وطبعا قال لي بين ان هذا التعبير كيساوي 5 أس 1 زائد 1 ناقص 1 على 4. صعيب انني ننطلق من هنا لهنا. داكشي علاش جا البرهان الترجع اللي كيسهل عليا المأموريه، اللي طبعا كما دائما كنعرفوا وكنعاودوا في كل مره 3 مراحل. المرحله الاولى، المرحله الثانيه، ونديروا المرحله الثالثه. بون على بركه الله. اول مرحله هي مرحله التحقق، لا فيريفيكاسيون، انيسياليزاسيون. نتحقق من اجل اصغر عنصر في المجموعه، واصغر عنصر في المجموعه n هو العدد صفر. كاملين كنعرفوا ان اصغر عنصر في المجموعه n هو العدد صفر. اذا لذلك نكتب pour n égale 0 لاجل n يساوي 0. نتحقق هل فعلا العباره صحيحه؟ اذا كان n يساوي 0 هل فعلا العباره صحيحه؟ واش هاد الطرف هذا اللي كاين هنا كتشوف فيه كامل كيساوي هادشي؟ n يساوي 0. 5 أس 0 هي شحال؟ 1. كنمشي كنعوض n. ضيق هذا اللي كاين هنا هو 5 أس 0، ها هو الاول. 5 أس 0 كيساوي 1. 5 أس 1 5 أس 2. انت غتاخذ هذا اللي كاين 5 أس 0 تساوي 1 والطرف الاخر 5 أس 0. ما تخليش ان، خليش ان يساوي 0 ناقص 1 مقسومه على 4 يساوي 5 أس 0 زائد 1 هي 5 أس 1 هي 5 ناقص 1 على 4. هذه النتيجه كتساوي 1. 5 ناقص 1 4 4 قسم 4 1. العباره صحيحه، العباره صحيحه، العباره صحيحه. لا بروبوزيسيون اي فري، لا بروبوزيسيون اي فري. واخا صحيحه من اجل شحال القيمه ديال ان؟ من اجل ان يساوي 0. لا بروبوزيسيون اي فري راها صحيحه، ولكن من اجل اي فري بوغ ان ايكال ا 0. من اجل ان تساوي 0. العباره صحيحه من اجل ان تساوي 0. لا بروبوزيسيون فري بوغ ان ايكال 0. سيرينا تحقق سي بون سي اوكي مزيان. هنا طفى عليا هادشي. اجي معايا نخدموا هنا. المرحله الثانيه هي مرحله الافتراض. كنفترض ومن بعد هنا كيجي البرهان. الافتراض ماذا نفترض؟ السؤال صحيح صافي. نفترض ان يعني اون سيبوز اون سيبوز كو. نفترض ان نقولها كيف ما هي غير هذه. نقول لي التعبير 1 زائد 5 زائد 5 أس 2 تتم 5 أس n كيساوي 5 أس n زائد 1 ناقص 1 على 4. هذاك الشيء اللي سولوني هما عليه افترضته انا صحيح. السؤال افترضته صحيحا كنعتبروه صحيح فغي. وكنولي غنبين حاجه اخرى، غنمشي نزيد لقدام بواحد الخطوه غنبين واحد الحاجه اخرى عاد باش غادي نرجع نطبق الترجع ونرجع نقول لهم هذاك الشيء الاولاني اللي افترضته راه صحيح. ولنبين ان واخا. دونك هنا قلنا اون سيبوز، هنا كنسيبوزي ليبوتيز اون سيبوز كو اي اون مونطر. ولنبين اي اون مونطر. دابا هذا هو البرهان اون مونطر كو. ولنبين ان اش غادي نبينو دابا؟ هاد التعبير كامل كنتخلى عليه كنكون خدام في ان كنزيد. قلنا خطوه عندنا هي واحد كنزيد على ان زائد واحد. يعني هادشي كامل غنوصل حتى لعند 5 أس ان وغنزيد واحد. ها هو غنعاود نكتبو بالخضر 1 زائد 5 زائد 5 أس 2 زائد غنبقى غادي وصلت لعند 5 أس ان
واش غنبقى على 5 أس ان؟ لا، خاصني نزيد 1 على ان. 5 أس ان زائد 1. اشنو خاصني نبين هادشي كيساوي هنا غتبقى 4 ناقص 1 5 أس ان زائد 2. غنعاود نشرح شرحت في الفيديوهات كامل. منين جاني ان زائد 2 شحال عندك هنا؟ ان زائد 1 شحال عندك هنا؟ ان زائد 1 زيدني 1 غتولي ان زائد 1 زائد 1 هي 2. شحال عندك هنا؟ ان زائد 1 زيدها 1. علاش كنزيدو 1؟ صافي كنزيدو 1 عاد باش كنرجع للور الترجل. دونك هنا غنزيد 1. شوفوا مزيان. دونك النتيجه شنو غادي تكون؟ ولنبين ان هاد التعبير غنطلقوا من هنا غنوصل لهنا. هاد الشيء علاش كتبتو بالخضر باش تعقل عليه، كتبتو بالاخضر باش تعقل عليه. كتبت لكم في الفيديو اللي قبل اش، هذا هو اش. تخدم معايا بعقلك، هذا هو اش. ليبوتيز الافتراض، ايبوتيز الافتراض هذا هو الافتراض. الافتراض اخويا ما جاوش هاد الناس هادو لي شيرشور لي ماتيماتيسيان، ما جاوش داروا الافتراض غير هكاك عشوائيا، وانما حطوا الافتراض باش نخدموا به. اللي غنخدموا به دابا في البرهان غنبداو من هنا وغنخدموا به. هذا الافتراض هذا اخو هو هذا. علاش درت الافتراض؟ انت فين افترضتي؟ شحال افترضتي؟ قلتي لي شوف الاستاذ وليد عوض ما تبقاش تكتب هادشي كامل اجي كتب في بلاصتو غير هادوك جوج. عوض ما نكتبو هذا كامل غنكتبو في بلاصتو جوج حوايج. هادشي علاش نديرو افتراض. باينه الفكره. هادشي كامل من 1 حتى ل 5 أس ان جبتي لي انت الحل وقلتي لي كتب في بلاصتو هادشي. هادشي اللي غندير انا دابا نجمعك غادي معاك. دونك جي بلاص هنا. Je montre que l'hypothèse plus 5 puissance 1 plus 1 كيساوي التالي. Voilà, on va montrer ça. Alors, 1 plus 5 plus 5 puissance 2 plus 5 puissance 1. هادشي كامل اللي كتبتو دابا هو الاش، هو l'hypothèse. Plus 5 puissance 1 plus 1 plus 5 puissance 1 plus 1 égal. واش غنوصلوا لهادشي؟ وصلتي لي لهاد النتيجه هادي. داكشي اللي طالب منك انا هو انك توصل لي لهاد النتيجه هادي. بون التعبير اللي كاين هنا كامل قلتي لي قبيله عوض ما تكتب هذا كامل كتب غير في بلاصتو غير هذا بجوج. غندير داكشي اللي بغيتي. 5 أس ان زائد 1 ناقص 1 مقسومه على 4. هادشي اللي كاين هنا هو هذا اللي كاين. ما نساش هنا زائد 5 أس ان زائد 1. ملي وصلت لهنا لهاد التعبير هذا اش غيبقى خاصني؟ تبع لي الحساب توحيد المقام. هذا ما عندوش المقام. الربعه اللي كاين هنا غنضربو في هذا العدد اللي كاين. صافي دونك غتولي هي 5 أس ان زائد 1. انا هنا ناقص 1 زائد قلنا الربعه غنضرب في الخمسه باش واحد المقام. 4 5 أس ان زائد 1 على مقسومه على 4 تبع السهم. تبع غير السهم باش تفهم. انا كنشيماتيزي الطريق اللي غتمشي. الربعه في هذا 4 في 5 أس ان زائد 1. بون مزيان. ملي وصلنا لهنا ما تخلع على الدهشه. هاد ليطاب هادي هي اللي كتسيك. ليطاب اللي كاين هنا هي المهمه. شوف معايا هاد 5 أس ان زائد 1 ها هي 5 أس ان زائد 1. غير هنا عندك 4. هنا شحال من وحده كاينه؟ وحده. ايوا وحده زيد عليها 4 شحال ولاو؟ 5. يعني غتمشي ليا 5. فاش الخمسه؟ 5 أس ان زائد 1 ناقص 1 على 4. منين جات 5 ها 1 كتبتو بالحمار زيد عليه 4. راه عندك هنا وحده وعندك هنا 4 بحال 4 دراهم ودرهم 5 دراهم هي هادي. دونك يساوي هنا تيسايلو منك دير اخويا قوه سميتو القوه. الا ما كنتيش كتعرف ليهم راه مشكل. ها انت غتعرف الاس ديال 5 هو شحال؟ 1. تنخلي 5 هازه فوق منها 1 و5 شحال هازه فوق منها هنا؟ ان زائد 1. دونك غتبقى هازه الواحد وغتبقى هازه ان زائد 1. ما تنساش ليا ناقص 1. انا الله يرضيك مقسومه على 4 ما نساوش. نمسح الطابلو 1 زائد 1 2. غنكتبها هنا. اذا غنمشيو وغنكملو الحساب. دونك 5 أس 2 1 زائد 1 يساوي 5 أس 2 زائد ان. انا مسح الطابلو ولكن انت باقي عندك التعبير مقسومه على 4. هادشي راه هو اللي كان مكتوب هنا. وصلت للنتيجه. رجعت تشوف الا كنتي مسحتي الطابلو
داز الفيديو رجع الفيديو غتلقاهم باغيين تكتب 5 أس 2 زائد ان ناقص 1. يعني سي بون وصلنا للريزولتا. يعني لا بروبوزيسيون اي العباره صحيحه. وديما كنركز على الجمله اللي غتكتب صحيحه من اجل خاصك تقول لي من اجل ان زائد 1 ومنه غنكتبوا ومنه. Bien sûr, la proposition, l'assertion est vraie, la proposition est vraie. Bien sûr, la proposition est vraie. La proposition est vraie. Voilà. Et par conséquent, est vrai pour n plus 1. n plus 1, n plus 1. زعما ملي زدنا على n plus 1 راه بقات la proposition vraie. Et donc, ومنه حسب مبدأ الترجح d'après le principe de raisonnement par équivalence. تكتب هذه لا ما تكتبش غير هذه، تكتب مع كيلكو سوا. دابا هو صافي هو سيريتي كيلكو سوا لما يكون ان من ان 1 زائد 5 زائد 5 أس 2 زائد 5 أس ان تساوي 5 أس ان زائد 1 ناقص 1 حيكون مقسوم على 4. اي بغافو فينالمون اللي دار. بون كنتمنى ان لو كور ولا لا سوليسيون تكون عجباتكم وانها تكون في المستوى وان هذاك الشيء يكون واضح. التمارين ديالكم انا حليتها، يا اما غيتحط الفيديو هو الاول يعني كتبتها دابا نمشي نصورو سالي دابا غنصورو، يا اما غيتحط الفيديو هو الاول يا اما غيتحطوا الحلول على حسب الانترنت. بون جيسبر تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي لكم ودخول المدرسه موفق ان شاء الله. الله يعاونكم، الله ييسر لكم التوفيق. وليد التوفيق.